مصر كلها في يوم صحيت على صوت خبر مرعب. مخرج من اشهر مخرجين السينما المصريه لقوه مقتول في شقته. الجريمه دي اتوصفت بعد كده بالجريمه الكامله، يعني جريمه من غير قاتل، من غير اي دليل، من غير اي تفسير. الغريب بعد اكتر من 35 سنه لسه محدش يعرف مين اللي عملها. تخيل ان القضيه دي اتقفلت رسميا، بس على ارض الواقع عمرها ما اتقفلت. قبل ما نغوص في تفاصيل الجريمه لازم نسال مين هو نيازي مصطفى، وليه نهايته كانت ابشع من اي جريمه انت ممكن تبقى سمعت عنها في حياتك. ممكن تكون سمعت اسمه بس ما تعرفش حجمه الحقيقي. نيازي مصطفى مش مجرد مخرج، ده راجل غير شكل السينما. درس الاخراج في المانيا ورجع مصر بفكر جديد تماما. اخرج افلام لحد دلوقتي الناس بتفتكرها: عنتر ابن شداد وغرام في الكرنك. بس ورا المجد والشهره علاقات نسائيه كتير، خلافات ماليه مع ناس تقيله، صراحة زيادة بتعمل له أصدقاء وأعداء في نفس الوقت. وهنا السؤال اللي بيطرح نفسه: إزاي راجل بالحجم ده ينتهي نهاية بالشكل ده؟